السلام عليكم. معانا النهاردة حل لمشكلة انقطاع الصوت في الألعاب الثقيلة للكمبيوتر. ناس كتير بتعرف برنامج دايركت اكس الخاص بتشغيل الألعاب التقيلة أو اللي بتحتاج مواصفات عالية على الأجهزة، لكن ومع ذلك ناس بتسطب برنامج دايركت اكس، ولكن المشكلة بتاعت اختفاء الصوت ما بتتحلش حتى مع تسطيب دايركت اكس. ولذلك الحل النهارده هيكون ان شاء الله مع هذا التحديث الخاص بدايركت اكس. العاب ثقيله زي لعبه كول اوف ديوتي، بلاك اوبس او فار كراي او ميدل اوف هونر، اي حاجه من الالعاب التقيله دي. بيكون في احيانا مع بعض المستخدمين مشكله فيها في اختفاء الصوت بمجرد ما اللعبه تبتدئ. لينك التحميل الخاص بالملف ده تحت الفيديو في الوصف في الديسكريبشن، حملوه منه. هوريكم دلوقتي ازاي تحملوه منه عشان الجماعة المبتدئين اللي مش عارفين. اول حاجة نعملها نفك الضغط زي كده extract here او extract to اسم الفولدر. طبعا ده ببرنامج الوينرار. تاني حاجة هنروح على بعد فك الضغط هنروح على الملف ده نفتحه ونعمل سيت اب للدايركت اكس ونستنى لما يخلص خالص ونعمل فينيش. حتى لو انت عندك دايركت اكس قديم سطبه قبل كده لازم تنزل الملف ده، لازم تنزل الملف ده، لان الملف ده تحديث جديد مش موجود في الباقة القديمة بتاعة الدايركت اكس اللي كانت على الألعاب القديمة بتاعة 2006 و2007 و2010. لا، ده جديد وده بيعالج المشكلة بتاعة الصوت في الألعاب الحديثة اللي هي بعد طفرة 2010 2011. في ألعاب جديدة بتنزل وفيها الجرافيكس بتاعتها عالية وكارت الصوت بتاعها بيبقى مختلف شوية، فبيحتاج الباقة الجديدة دي من دايركت اكس عشان يشتغل كويس. ودلوقتي بعد ما سطبنا دايركت اكس الجديد ده هنروح على اي لعبة من الالعاب التقيلة اللي كانت بتقف معاك في صوتها، اللي الصوت بتاعها يعني كان فيه مشكلة معاك، هتفتحها عادي خالص وهتلاقي الصوت تمام معاك ومفيهوش اي مشكلة طالما الديفايس بتاعك شغال سليم والويندوز مفيهوش اي مشكلة بإذن الله تعالى.